السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في مركز جراحات الشخير وحلقة جديدة ونجاح جديد من نجاح لنجاح. معنا النهاردة الباشمهندس عزت صدقي، مصري مقيم في الكويت، وجاي مخصوص لمركز جراحات الشخير عشان يقول قصته ومشكلته مع الشخير. اهلا بيك يا باشمهندس في مصر. قول بقى يعني انت قصتك بدأت من كام سنة وانت بتشتكي؟ انا بشتغل مهندس مدني، لنا 15 سنه في الكويت. تمام. لنا 5 سنين بالظبط. يعتبر شبه بموت يومين، يعني باجي انام ما بتم الساعه، بروح صاحي كده بسبب بيجيني اختناق والشخير احس لساني كده يخبط على طول. كام سنة على كده يا باشمهندس؟ 5 سنين. وقبل كده ما كانش في حاجة خالص؟ لا، قبل كده ما فيش حاجه خالص. تمام. ولفيت على دكاتره كتير في الكويت، بس للاسف كانت كل التشخيصات غلط. قالوا ايه؟ يعني اللي يقول لي مثلا وزن زايد، خس، عندك شحوم في الحنجره، عندك ترهلات في الحلق. ما طرقتش حد متخصص في موضوع الشخير؟ لا، ما كانش فيه. مفيش فيه حاجه. كويس. انف واذن وحنجره بس. تمام. وبعدين في واحد معايا يعني زميل في الشغل، بحكي مع نفس القصه، هو كان بيعاني من نفس الموضوع. راح قال لي نجاح حضرتك هنا وعمل نفس العمليه، والراجل برضك اداني عنوانك وبعت لي الرشيد. يعني انت حضرتك جاي لي من الكويت عن طريق حد تاني عن جالنا حد هنا تاني، ايوه، وعمل عمليه من عندك من 6 شهور كده ونجحت وبقى كويس ومرتاح جدا، بيقول لي مفيش اي حاجه. الحمد لله الحمد لله. وانا الحمد لله برضك النهارده لي 6 ايام يعني. دلوقتي انت بقى يعني جيت لي من عملنا العمليه بقى لنا قد ايه؟ النهارده لي 6 ايام. 6 ايام. اما كشفت عليك قلت لك عندك ايه بقى؟ قلت لي عندي تقريبا اللوز، في مشكله في اللوز، وفي مشكله برضك في الحلق والغضاريف. تمام جدا. هو فعلا الباشمهندس عزت جالنا من اسبوع تقريبا، كشفت عليه. لوز متضخمه جدا وسقف حلق مترهل جدا، بنتكلم ببساطه. وكذلك في الانف برضو كان عنده مشكله في الغضاريف. جزء الغضاريف طبعا كان متضخم نتيجه عدم انتظام دخول الهواء جوه مناخيره وجوه منطقه المجرى التنفس كله. الحقيقه كان وزن كام كيلو يا باشمهندس؟ 102. 102. طبعا هو قال لي انا حاولت انزل وزني وقالوا لي انزل وزني. قلت له يا باشمهندس موضوع الوزن طبعا ليه علاقه بالشخير، مفيش كلام، ولكن هو السؤال امتى ننزل الوزن ويبقى التحسن كويس جدا؟ النهارده هو 102، لو نزل 10 كيلو بدون ما يعمل عمليه الشخير. انت حاولت تنزل وزنك قبل كده؟ حاولت وعملت رجيم بس ما قدرتش. ما قدرتش. نزلت لقد ايه؟ انا كنت 105، كنت يعني بوصل ل 100 102، مش اكتر من كده. طيب هل مع تنزيل الوزن كنت بتحس بتحسن في الشخير؟ برضك لا، مفيش. هو ده اللي انا عايز اقوله ان موضوع الوزن جزء صغير جدا في منظومه او مشكله الشخير. فهو لما جالي قلت له انت هتنزل وزنك، بس هتنزل وزنك بعد العمليه عشان هتقدر تتحرك، تقدر تروح، تقدر تيجي، ولكن النسبه التحسن الاساسيه هتبقى في موضوع الشخير. احنا النهارده عملنا العمليه من 6 ايام. 6 ايام. كويس. قول لي نسبه التحسن قد ايه بالنسبه لك بعد 6 ايام وانت وزنك زي ما هو؟ انا حاليا بنام، ممكن بصحى بعد 6 ساعات، ممكن انام 6 ساعات متواصل. قبل كده ما كانش بيحصل كده؟ لا، قبل كده بالظبط ما بتم الساعه، بشوف الموبايل كده ما بتم الساعه بالظبط. وتصحى؟ نصحى كده غير في يعني التوتر النفسي. يعني احيانا اقول لمراتي كده انا بجد يعني اتمنى اموت، يا ربنا يشفيني يا ياخدني. للدرجه دي؟ والله يا دكتور انا اتعذبت، يعني كلمه اتعذبت كتير النهارده بعد 6 ايام. الحمد لله يا دكتور، تسلم ايدك وربنا يكتر من امثالك. قول لي التحسن في ايه؟ لا الحمد لله يا دكتور، الحمد لله. في يعني ايه؟ بقول لك بنام حاليا ممكن اقعد 6 ساعات، بس ممكن اصحى بس بسبب ان مثلا عايز اشرب ميه. احنا بقالنا 6 ايام عاملين عمليه، لازم يبقى في شويه التهاب، لازم يبقى في شويه الم. بس دول. بتصحى الصبح فايق؟ بصحى فايق، مفيش حاجه. يعني انت مبسوط بعد 6 ايام من العمليه؟ بس دكتور تسلم ايدك. انا بالنسبه لي 6 ايام بعد العمليه ده مش تحسن، يعني يا دوبك تحسن نقدر نقول 60% 50% بعد العمليه، لكن لسه التحسن جاي قدامنا اسبوعين 3. بس يعني الام العمليه بس لسه شويه بس. كنت متألم جامد؟ لا يعني الالام الطبيعيه، الشيء الطبيعي. قول لي احكي لي كده، يعني كنت خايف وانت داخل اوضه العمليات؟ طبعا خايف مخرج بعد بصراحه؟ خايف طبعا. أنا راجل يعني 43 سنه وعنده سكر وكذا واحد يعني خوفني من اللوز. طبعا. قال لك ايه؟ ان اللوز ده مش حلو للانسان الكبير، مش حلو للانسان الكبير. الاطفال والحاجات دي. طب انت بعد ما عملت العمليه بنصح يعني اي واحد يعني يشوف الفيديو ده، يعني ليه هو واتمنى الفيديو ده الناس كلها تشوفه، حتى الناس اللي زي حالاتي كده برضك يعني ربنا يكرمها بالشفاء. يعني بعد ما شلت اللوز حسيت ان يعني كبير وشال اللوز والدنيا باظت عندك عشان تشيل اللوز؟ ولا حاجه. روحت بعد العمليه بقد ايه؟ يمكن تقريبا ساعتين. عملنا العمليه 2 ساعات وروحت. وعملت على طول. انا هنا تقريبا انا دخلت الساعه 4، يمكن الساعه 5 انا كنت الساعه 7 كنت طالع.
مروح روحت سوهاج؟ لا، روحت هنا ساكن في الجيزه. كويس جدا الحمد لله. انت زي ما بيقولوا راضي عن العمليه بعد 6 ايام؟ الحمد لله يا دكتور. ولو رجع بيك الزمن تعملها تاني؟ اعملها تاني، احسن بكتير، احسن بكتير بالامانه. فضل من ربنا. يكفي ان انام وانام على طول يعني. انا بوعدك ان ان شاء الله القادم احسن. إن شاء القادم الله. ده يعني خلال اسابيع، اسبوع 2 3 شهر بالكتير، إن شاء الله. هتحس بتحسن احسن كده بكتير قوي. وهو ده دايما اللي بنقوله لمرضى الشخير، ان هو دايما بيبقى تعبان 100%. لما بيجد ان هو متحسن بعد اسبوع، بالنسبه له بيبقى متحسن مش مصدق. ال 50% اللي هو متحسنها ما بيبقاش مصدق دي 50%. هو بيبقى متخيل ان هو ده نهايه قصه التحسن، وزي ما بيقولوا كده ايه، كفايه عليا كده. لكن لا، ال 50-60% بعد ال6 ايام دول او بعد الاسبوع التحسن بيبقى احسن كده ان شاء الله بكتير قوي. لان لسه الجرح بيلتئم، لسه الانف بتلتئم الجرح اللي فيها، لسه الحلق بيلتئم الجرح اللي فيه. كل الكلام ده ان شاء الله في خلال اسبوعين 3 بالكتير إن شاء شهر، الله دكتور. الدنيا هتكون ان شاء الله انا بقول لك احسن من كده، واحسن ما انت هتكون منتظر ان شاء الله. تسلم يا دكتور. اي رساله عايز تقولها؟ تسلم، بارك الله فيك يا دكتور، ربنا يكتر من امثالك. نورتنا يا باشمهندس. تسلم يا وزي دكتور، ما احنا بنقول شرفنا بحضرتك. يا رب يكون هذا المكان مكان يعني راحه للناس، يخرجوا منه مبسوطين، يخرجوا منهم الشفاء يعني من عند ربنا، والتحسن من عند ربنا. احنا بنعمل اللي علينا، والباقي كله بنقول يا رب احنا عملنا اللي علينا، التحسن بقى من عندك، الشفاء بقى من عندك. وزي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي، مركز جراحات الشخير، دكتور هشام إبراهيم.